من عجائب انك تستغفر ربنا وتتوب اليه ان الاستغفار والتوبة يغيروا الماضي. يا جماعة احنا في الدنيا عشان نغير الماضي بتاعنا صعب قوي. عشان تغير ماضيك يا محتاج مجهود كتير واحيانا فلوس كتير عشان تقنع الناس انك اتغيرت. في ناس بتحتاج لشركات PR عشان تغير الماضي بتاعها. لكن مع الله سبحانه وتعالى بمجرد ما تقول له استغفرك ربي واتوب اليك، بمجرد ما تقول استغفر الله يتمسح الماضي. ايه الرب الرحيم اللي يغير كل ماضيك في ثانية بلحظة استغفار صادق من قلبك، بس بشرط صادق، لأن أحيانا استغفارنا يحتاج إلى استغفار، لكن لو صادق من قلبك يمسح الماضي كله.